ذاك اليوم قاعد عند اهلي، تدرون صور شهدائنا دائما نخليها بالمداخل مال الولاية. قاعد عند اهلي، دق علي تليفون صديقي، السلام عليكم. وعليكم السلام. قال اخوي عود الصورة مالت اخوك اللي بالشارع طايحة. فرحنا انا وياه، تقابلنا على الصورة وشلناها، لقيت الحديدة اللي شايلة الصورة مكسورة لازم الحين، فاخذناها انا وياه شايلينها. قلت له شايل صورته بس هو ما شلته، شايل صورته بس هو ما شلته، اخوي صار 5 سنين ما شفته، شايل صورته بس هو ما شلته، اخوي صار 6 سنين ما شفته، ما شيعته هو بصورة شيعته، العدل بقلوبنا الوادم معدلته، العدل بقلوبنا الوادم معدلته، ها تحس اليوم مغرب، ها تحس اليوم، ها تحس اليوم مغرب، ها تحس اليوم، لو قالوا لك وين فلان تحس اليوم مغرب.